السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد في قناتكم ابروندغ افيك سيهام. اذا كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده. اليوم كنتلاقاو في هذا الفيديو هذا اللي ان شاء الله غادي نخدموا فيه درس كيتعلق بلا غرامير لي ديتيرمينون. اذا نبداو على بركه الله. هذا الدرس ديالنا كما العاده غادي نبداو بجوبسيرف اي جو ديكوفر، نقرا دوك لي فراز نشرحهم لكم، نمشيو نجاوبوا ان شاء الله على لي كيسيون والتمارين اللي عندنا في هذا الدرس. اذا سليم est un élève sérieux. B, cette dame et cet enfant chantent. Cette dame et cet enfant chantent. C, ce jour-là, Monsieur Rajibi, le directeur, est arrivé dans son bureau assez tôt. Ce jour-là, Monsieur Rajibi, le directeur, est arrivé dans son bureau assez tôt. Donc, d'abord, غادي نشرحهم لكم. A. سليم est un élève sérieux. يعني سليم هو واحد تلميذ معقول. B. Cette dame et cet enfant chantent. يعني هاد السيدة هادي ولا هاد المرأة هادي مع هاد الولد وهاد الولد هذا شنو تيديروا؟ شانت يعني كيغنيو. C'est ce jour-là, Monsieur Rajibi, le directeur, est arrivé dans son bureau assez tôt. يعني هذا النهار هذا Monsieur Rajibi يعني السيد الراجيبي اللي هو شكون؟ شنو الصفة ديالو؟ لو ديريكتور يعني مدير، est arrivé dans son bureau يعني وصل للبيرو ديالو ولا المكتب ديالو assez tôt يعني باكرا، يعني وصل بكري. فوالا. الوغ نمشيو دابا جو مانيبول اي جو ريفليشي. نقراو هاد الاسئله ونشرحهم ونجاوبوا عليهم. entoure les noms propres de personnes. يعني قالوا لنا ندوروا انتور هي يعني دور دير دائره على من على لي نون بروبر. شنو هما لي نون بروبر؟ هما اسماء العالم دو بيرسون. كنقولوا لي نون بروبر دو بيرسون يعني اسماء العالم ديال الانسان، يعني اسماء ديال البشر. ملي تنقول سليم، كريم، سعيده، كريمه، سهام، هبه، ريان الى اخره. دونك هادو اسماء ديال الناس كيتسماو دي نون بروبر دو بيرسون. عقلوا عليها، دي نون بروبر دو بيرسون اسماء علم. الوغ هنايا الا بغينا ندوروا على اسماء العلم عندنا اولا سليم. الوغ انا دورت هنايا على سليم وعندي راجيبي يعني مسيو راجيبي حتى هو اسم علم راجيبي. داكور. فوالا. ثانيا قال لك souligne les autres noms dans les phrases. quelle est leur nature؟ قال لك غادي نسطروا على les autres noms يعني الاسماء الاخرى اللي كاينه في هاد لي فراز هادو ونقولوا لا ناتور ديالهم يعني الطبيعه ديالهم. داكور. الوغ باش كنعرفوا دائما لو نون دائما كيكون précédé d'un déterminant كيكون قبل منه ديك ان لا لو لي دي سو سيت هادو اللي كيسموا لي ديتيرمينون. دائما مثلا تنقول لو طابلو، لو بيرو، لا شيز، لا في. داكور. دونك هادو هما لي نون. هنايا انا سطرت على ان élève، هذا هو لو نون اللي كاين في هاد لا بروميير فراز. بالنسبه لا دوزيام فراز اللي هي سيت دام اي سيت انفون شونت عندنا دو نون، عندنا سيت دام ها هي وعندنا سيت انفون حتى هو سطرت عليه، دونك سطرت عليهم بجوج. وبالنسبه لا تروازيام فراز عندنا سو جور لا، هذا سيت ان نون فيه سو جور لا هذا اليوم، وكاين لو ديريكتور المدير، وكاين سون بيرو يعني المكتب ديالو. دونك هادو هما لي نون اللي عندنا. ها نتوما كما كتشوفوا راني مسطره عليهم. فوالا. قال لك كيلي لوغ ناتور. ها نتوما عندنا لي نون بروبر هما اسماء العالم اللي ما تيكونش قبل منهم لو لا لي. ما يمكنش نقول لك لو سهام او لا سهام او لا لو رايان، نو ما تنقولوهاش. دونك هادو كيتسموا دي نون بروبر دو بيرسون. مي الاخرين كيتسموا دي نون كومان. لي نون كومان هما لي نون اللي فيهم لي ديتيرمينون يعني اللي كيكون فيهم لو لا لي دي اون الى اخره. دونك غادي نقولوا هنايا دي نون كومان. فوالا هاني كتبتها لكم هنايا دي نون كومان.
entoure le petit mot qui précède chaque nom que tu as souligné. بالنسبه لهاد الكلمات اللي حنا سطرنا عليهم قال لك غادي ندور على لو بتي مو اللي قبل منهم، يعني لك الكلمه اللي قبل منهم. مثلا élève اشنو قبل منها؟ كاينه ان، دونك انا دورت عليها je l'ai entouré avec une autre couleur، راني درتها بلورانج ياك. عندنا دام شنو قبل منها؟ كاينه ست. enfant شنو كاين قبل منه؟ كاينه هاد ست هادي. من بعد راه غنشرح لكم كل حاجه بوحدها. الوغ سو جور لا شنو قبل من جور؟ كاينه سو. ديريكتور شنو قبل منها؟ كاينه لو. بيرو شنو قبل منها؟ كاينه سون. داكوغ. هنايا ما توصلوا ما كانش عليا نوصل هذه حتى لو ديتيرمينو. ها نتوما راه غير انسترو على اليف وعلى اونفون وعلى دام وعلى ديريكتور وعلى بيرو وعلى هذا. هذوك الكلمات اللي قبل منهم ما نسطروش عليهم، صافي هذوك غير غادي ندوروا عليهم. داكوغ. فوالا. 4 قال لك quelle information nous donne ces petits mots qui précèdent les noms communs, comment les appelle-t-on؟ alors هاد الكلمات هادو اللي دورنا عليهم واللي هما كانوا كيسبقوا هذوك لي نون، اشنو كنسميوهم وشنو هو الدور ديالهم؟ علاش كنديروهم اصلا؟ علاش ما كنجيوش نيشان وتنقولوا élève اولا enfant اولا ديريكتور اولا دام؟ نو، ما تنجيوش نيشان وتنقولوها، ضروري ما تنذكروا داك الكلمه اللي قبل منها. علاش؟ حيت هذوك الكلمات الدور ديالهم هما كيبينوا لينا لو جونغ اي لو نومبر ديال داك لو نون. كيفاش هذا الشيء كيبينوا لينا؟ يعني واش هذاك الكلمه مؤنث اولا مذكر. هذه هي اللي كنقصدوا بها لو جونغ، انا غنخليهم لكم مكتوبين في الشاشه. وكذلك كيبينوا لنا واش ديك الكلمه سينغولي اولا بلوريال، يعني مفرد اولا جمع. هذا اللي كنسميوه لو نومبر. داكوغ. الوغ هذا هو الدور ديال دوك الكلمات. داكشي علاش كنقول ان élève اون دام اولا سيت دام. داكوغ. حيت هذيك دام راه مؤنث، والمؤنث هي اللي كندير لها لا اولا سيت. داكوغ. سو جور، الفرق ما بين سيت و سو هو المذكر والمؤنث. سيت د المؤنث و سو د المذكر. دونك سو جور كنقولها للمذكر، و سو يعني كنقولها للمذكر، و سيت كنقولها للمؤنث. دونك هذا هو الدور ديالهم. فوالا هادشي اللي كتبت هنايا. Ces petits mots permettent d'identifier le genre et le nombre des noms qui précèdent. يعني هاد الكلمات هادو كيوريونا لو جونغ اي لو نومبر ديال هذاك لو نون. اشنو كنسميوهم؟ دي ديتيرمينون. ياك انا راه ما كتبتهاش هنايا، انا نكتبها لكم ماشي مشكل. لي ديتيرمينون. Voilà. Alors d'abord je retiens. Les noms communs sont le plus souvent précédés d'un déterminant qui permet d'identifier leur genre masculin ou féminin et leur nombre singulier ou pluriel. يعني قالوا لنا les noms communs كيكونوا كيسبقوا دائما بلي ديتيرمينون. شكون وليش كيصلحوا هاد لي ديتيرمينون؟ هي هادشي اللي شرحت هنا. يعني كيحددوا لينا لو جونغ، يعني النوع. ملي تنقول لو جونغ كنعني بها النوع، نوع الكلمه. نوع الكلمه هي واش مذكر ولا مؤنث. اي لوغ نومبر سينغولي او بلوريال. شنو كنقصدوا بلو نومبر؟ العدد. صافي. يعني واش داك الكلمه حاجه وحده. مثلا لو طابلو عندنا هي سبوره وحده، اما تنقولوا لي طابلو راه بزاف سبورات. يعني لو ديال سينغولي و لي ديال بلوريال. فوالا. الوغ لي برينسيپو ديتيرمينون سون. هنايا غادي نتعرفوا على بعض الانواع ديال لي ديتيرمينون. داكوغ. اولا عندنا لي زارتيكل. شكون هما هاد لي زارتيكل؟ هما اللي معروفين تنخدموا بهم. هما لو لا لي بعدا هادو كيتسموا لي زارتيكل ديفيني، او حتى ال ابوستروف معاهم. الوغ انا بعجاله غنذكر لكم كل وحده فوقاش كنديروها. لو ديال الاسماء المذكر، لو طابلو، لو ستيلو، لو بورطابل، لو تليفون، لو صافي هذه ديال المذكر. لا ديال المؤنث، لا شيز، لا في، لا طابل. داكوغ. هذه ديال المؤنث، يعني اسماء المؤنث. لي ديال الجمع سواء مذكر او مؤنث. لي طابلو، لي في، يعني لي في راه مؤنث وقلنا لها لي في الجمع، وطابلو راه مذكر وقلنا له لي في الجمع، يعني كتصلح لهم بجوج. ال ابوستروف كتصلح الكلمات اللي كيبداو بفويال سواء مذكر او لا مؤنث. باغ اكزومبل عندنا، سمحوا لي انا غنشرح لكم هنا. هانتوما
الاسماء اللي كيبداو بفويل اولا بان اش موي. باغ اكزومبل عندنا ان نوم، وعندنا مثلا ان اليف. انا غنشرح لكم بهاد الجوج. ان نوم، هاد الكلمه هادي كتبدا باش كتسمى موي. علاش موي؟ لان اش ما كتنطقش، ما تنقولوش ان هوم، ان اوم، داكوغ، ما كنطقوش داك الاش بحال ما كايناش. دونك الكلمات اللي كيبداو باش موي ملي تنبغيو نديرو ليهم لو او لا شنو كنديرو؟ كنديرو ال ابوستروف، كنديرو هكا لوم. حيت علاش كتجيني واحد الركاكه في النطق، تنقول لو اوم، ما جايانيش لو اوم، كنقولوا لوم سهله. داكوغ. ايضا الكلمات اللي كيبداو بفويل، شنو هما لي فويل؟ عندنا 6 ها هما ا او اي او يو اي. هادشي ديجا قايلاه في القناه ديالي، ودائما تنذكرو في الشرح ديال الدروس في اي مستوى كان. الوغ هادو لي فويل اولا حروف ديال الشكل، حروف ديال الشكل في العربيه، الفتحه، الضمه، الكسره الى اخره. دونك ملي كتكون شي اسم كيبدا بشي وحده في هادو، سواء كان مذكر ولا مؤنث، ملي تنبغي ندير ليه لو ولا لا ما تنديرهمش، كندير ال ابوستروف في بلاصتهم، كنقولوا ليليف. هانتوما هذا راه مذكر ان ليليف. نعطيكم اسم مؤنث اللي هو مثلا اون ايكول، المدرسه، ياك. هادي شنو كنقول لها؟ ليكول، هاك. شفتوا؟ دونك داكشي علاش كنديروا هاد ال ابوستروف باش تعرفوا ليش كتصلح. ان اون دي راه بحال لا لو لي، ياك. ان ديال المذكر، اون ديال المؤنث، ودي ديال الجمع ديال المذكر والمؤنث بجوج. عندنا دو، عندنا او، عندنا او ا يو اكس. هادو ما غاديش نتطرق ليهم دابا لانكم نتوما في الخامس، مستوى خامس، ما ما ملزمينش انكم تعرفوا بحال هاد الامور هادي، حيت هادو كيتسماو دي زارتيكل كونتراكتي، يعني المهم كيكون فيهم واحد الادغام، ومهم واحد القاعده ما ملزمينش بها انكم تعرفوها حاليا، يعني بويسكو نتوما في الخامس. لكن حتى هادو كيتسماو دي زارتيكل، يعني دي ديتيرمينون تيكونوا قبل الاسم، ياك. فوالا. الوغ لي زادجيكتيف بوسيسيف اولا اللي كنسميوهم اسماء ادوات الملكيه، يعني الملكيه. هادو كنت شرحهم في واحد الدرس ديال الرابع ابتدائي، نقدر نخلي لكم لا فيديو ديالهم تحت في صندوق الوصف، هكذا انكم ترجعوا ليه وتفهموا مزيان، حيت شرحت في داك الفيديو شرحتهم دون مانيير ديطايي، يعني هادو كلهم اللي من كيصلحوا. ماشي مشكل، غادي نعاودهم معكم بعجاله. ما تا سا هادو ديال المؤنث، يعني ملي كنكون انا تنملك شي حاجه مؤنث، مثلا تنقولوا ما غاغل، المسطره ديالي، ما شيز الكرسي ديالي، ما في البنت ديالي، داكوغ. تا يعني ديالك، تا في، تا شيز يعني ديالك انت اولا انتي، سا ديالو هو ولا ديالها هي، سا في، سا شيز، صافي، سا غاغل الى اخره، سا تروس. دونك هادو ديال المؤنث كيكونوا دائما من موراهم الاسم في المؤنث. مون طون سون ديال المذكر، يعني مون باردون ماشي مون غاغل، مون ستيلو، مون بورطابل، مون جو سي با، المهم شي كلمه مذكر ما حضرتليش دابا في دماغي. الوغ طون ديالك انت والسون ديالو هو. باردون. مي تي سي ديال الجمع، يعني ملي كنكون انا كنملك شي حاجه جمع، مثلا تنقولوا مي ستيلو، ستيلويات دياولي، مثلا مي ليفغ، الكتوبه دياولي، فهمتوا؟ يعني كنملك شي حوايج بزاف كنملكهم. تي ديالك انت وسي ديالو هو. نوتر فوتر لور، هادي فوقاش كنقولوا نوتر، يعني ملي تنكون انا مثلا مثلا تنقولوا نوتر ميزون، يعني انا وشي واحد معايا، يعني حنايا جمع وتنملكوا حاجه وحده. مثلا انا والاخوه ديالي وخوتي وخواتاتي عندنا دار، ياك، نقولوا نوتر ميزون، يعني الدار ديالنا. الدار هي دار وحده ولكن ديالنا كاملين. اولا مثلا تنقولوا نوتر بير، يعني الاب ديالنا، نوتر مير الام ديالنا كاملين، داكوغ. فوتر حتى هي ديالكم و لوغ ديالهم. نو فو لوغ، يعني ملي كيكون الجمع تيملك الجمع، مثلا تنقولوا نو بارون، يعني انا وخوتي وخواتاتي تنقولوا نو بارون، يعني الابوين ديالنا، يعني مي وبا، هما راهم جمع وحنايا راه حنا جمع، يعني حنايا تنملكوا الجمع وحنايا راه حنا جمع، صافي. نو بارون باغ اكزومبل.
vos parents et leurs parents. فوالا. الوغ بقاو لينا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، وهادو اللي كنسميوهم هادو شنو كنسميوهم؟ ادوات الاشاره. يعني مثلا فاش نقول سو ستيلو يعني هذا القلم. حتى هذا الدرس شرحته في الكتاب ديال الرابع ابتدائي، نخليه لكم في صندوق الوصف، رجعوا ليه. هو وهذا لي زادجيكتيف بوزيتيف وديمونستراتيف شرحتهم مزيان في الدرس ديال يعني كان درس كامل كي يعني الدرس كله كيتعلق غير بلي زادجيكتيف بوزيتيف، ماشي لي ديتيرمينون، لا هي لي زادجيكتيف بوزيتيف. يعني شرحتهم كلهم. لي زادجيكتيف ديمونستراتيف عاوتاني في درس بوحدو. اما هنايا عندكم الدرس ديال لي ديتيرمينون، يعني غتقراو فيه لي ديتيرمينون كاملين صافي. انا ان شاء الله راه من بعد راه ضروري غادي نخدم معكم لي ديتيرمينون كلهم بدون استثناء، يعني كل مجموعه بوحدها. الوغ سو ديال المذكر مثلا سو ستيلو يعني هذا القلم، سيت ديال ست هادي ديال المؤنث، وهادي ديال المذكر اللي كيبدا بفوايي ولا اش موي، وسي ديال الجمع، هادي سي او اس ديال الجمع. داكوغ. فوالا. هنايا قالوا لنا سوليني لي ديتيرمينون. قال لك نسطروا على لي ديتيرمينون، يعني نسطروا على ديك لو لا والى اخره. لو بتي chaperon rouge se promène dans la forêt. Elle va rendre visite à sa grand-mère. Elle porte un panier. Dans ce panier il y a des œufs et du fromage. بغيت هنايا نشرح لكم واحد الحاجه اللي هي هاد دي زو، اللي هي كتعني البيض باللغه الفرنسيه. البيض باللغه الفرنسيه غير كمعلومه بغيت نعطيها لكم. انا دائما عارفه شي حاجه خاصني نوصلها لكم، حيت هاد القناه هادي راها تعليميه. يعني اي حاجه انا قريتها وتعلمتها فواجب عليا انني نعلمها لكم. هنايا كاين ان تروك، واحد الحاجه اللي بزاف الناس غالطين فيها، تيقراو هذه دي زوف. نو، هذه ما كتقراش دي زوف، كتقرا دي زو. وفي المذكر يا ربي في المفرد كتقرا ان نوف. يعني الا بغيت نقول لك بيضه وحده غادي نقول لك ان نوف بحال هكا ياك، وغادي نذكر هاد اف غادي ننطقها صافي. اما الا بغيت الجمع نقول لك دي زو، واخا كتكتب الاف ولكن ما تنطقهاش. هذه معلومه بزاف الناس ما عارفينهاش وكيغلطوا فيها بزاف ديال الناس. انا هنايا بغيت انني نعطيكم هذه المعلومه باش تعقلوا عليها. في المذكر في المفرد ديال البيض كنقولوا ان نوف يعني بيضه وحده. في الجمع تنقولوا دي زو بلا اف ما كنطقهاش. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. الوغ هنايا غادي نسطروا على لي ديتيرمينون. عندي لو بتي شابرون روج، لو عندنا هنايا لا فوري. اذا لا فوري هي عندي لا. عندي هنايا ان بانيي ان، دونك نسطر على ان. هنايا دي، وخلاص قبل منها كاينه سا غرامير، كاينه سو بانيي سو، وكاينه دو فروماج. فوالا. Voilà. Alors, complète les phrases avec les déterminants qui manquent. هنايا غادي عندنا هنايا واحد لي فراز ندير لهم لي ديتيرمينون اللي ناقصينهم. جلال باس كوليج، نقولوا سون كوليج يعني داز الكوليج ديالو. ليليف سابروش دو تابلو، يعني التلميذ كيقرب لو تابلو، يعني كيقرب لاياش السبوره دو تابلو. Je suis fière de ce professeur، يعني أنا مفتخرة بهذا البروفيسور هذا ولا بهذا الأستاذ. دي لا ديريكتريس أو بارون، يعني شكون اللي قال هذه الهضرة؟ قالتها لا ديريكتريس يعني المديرة، قالتها لي بارون يعني الآباء والأمهات. فوالا. Alors بقات لينا جو ميفالو. دون لو جونغ اي لو نومبر دي نون سولينيي. عطاونا هنايا واحد ثلاثة ديال الجمل ومسطرين لينا عليه فيهم على دي نون يعني اسماء. حنا بغينا هذاك لو نون غادي نقولوا ليه لو جونغ ديالو يعني النوع ديالو واش هو مذكر ولا مؤنث، ولو نومبر ديالو يعني واش سينغولي او لا بلوريال. اولا عندنا لو جون بابا روفيان دو جاردان، هنا عندنا جاردان. الوغ لو جونغ ديال هاد الجاردان هو ماسكولين، يعني هاد الجاردان راه مذكر كنقولوا ماسكولين. بالنسبه لو نومبر راه سينغولي يعني مفرد ماشي جمع. كون كان جمع كيخص يكون عنده اس هنايا صافي. واخا لا بيبليوتيك اي اوفيرت، عندنا بيبليوتيك المكتبه، لو جونغ ديالها فيمينا،
لو نومبر ديالها سانغوليي يعني هي مؤنث مفرد. Ces colis sont arrivés ce matin. Alors, ces colis sont arrivés ce matin. بالنسبه لهاد الكلمه هذه اللي هي كولي، هذه راه هنايا جاتني بلوريال، علاش؟ حيت كاينه سي، وهاد السي كتصلح للبلوريال. لكن انا بغيت نعطيكم واحد المعلومه حتى هي مهمه بزاف، هي ان هاد لو نون كولي كيتكتب هكا بالاس ديالو سواء في المفرد اولا في الجمع. عقلوا عليها مزيان. كنقولوا ان كولي يعني هذا راه ماسكولين في لو جونغ ديالو يعني مذكر، كنقولوا ان كولي ولا لو كولي سي ان نو ماسكولين و تيتكتب لينا بالاس. يعني اتونسيون تمشيو ديروا هكا ان كولي، هكا راه غلطه، هكا كتكتب ان كولي بالاس على فان. داكوغ؟ يعني كولي اللي كنقولوا حنايا كوليه، يعني مثلا شي حد كيجيب من الخارج كيصيفط واحد الكرتونه فيها الحوايج ولا فيها شي حاجه، يعني تنقولوا لها كوليه. سي كولي سون اريفي سو ماتين، يعني وصلوا هاد لي كولي هاد الصباح هذا. دونك لو جونغ ديالها ماسكولين، لو نومبر ديالها بلوريال. وعقلوا على هاد المعلومه اللي عطيتكم على ان هاد لو نون كولي كيتكتب بالاس سواء في المفرد او لا في الجمع. بالنسبه لسو ماتان ما بقاتليش بلاصه فين غادي نديرها لكم هنا، غادي نخليها لكم مكتوبه في الشاشه. الوغ ماتان راه ماسكولين وفي لو نومبر ديالو راه سانغولي يعني مفرد. فوالا بقى لينا تمرين واحد اللي هو كلاس ديتيرمينون سو لا ان او نوتر لور سيت سي مون. الوغ لي زارتيكل نبداو. عندنا سو هذا سي ان ادجيكتيف ديمونستراتيف، هذا راه اصلا ممكن تنقلوا الاجوبه غير من جوغوتيان، راه ساهله التمرين كاع. لا سي ان ارتيكل، او بلاتي ان حتى هي ارتيكل، او حتى هي ارتيكل. بالنسبه للبوسيسيف عندنا نوتر وعندنا لور وعندنا سيت غادي نديروها هنايا ياك، وعندنا سي غنديروها هنايا، وعندنا مون. فوالا هذا هو الدرس ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان معايا. الا عندكم شي تساؤل اولا شي استفسار خليوه ليا في لي كومونتير اولا تواصلوا معايا في الانستغرام ولا الفيسبوك ديالي اللي كيحملوا نفس اسم القناه حتى هما ابروندر افيك سيام. غنخلي لكم الروابط ديالهم من تحت في صندوق الوصف. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح. ما بقى ليا الا نقول لكم بالسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي مع دروس جديده باذن الله. au revoir mes chers élèves.